السلام عليكم ومرحبا بكم في لايف جديد. اللايف ديال اليوم غادي نهضروا على درس جديد وغادي نكملوا لي لايف ديالنا اللي كنهضروا فيهم على التنسز. مرحبا بكم كاملين ومرحبا بالناس اللي غادي يكونوا حاضرين معنا ان شاء الله. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كدوزوا رمضان ديالكم بخير فرحانين وبالصحه والسلامه وتكونوا مازال ما قمتوش. يلا الإخوان اللي حاضرين معنا بداو يطلعوا. السلام عليكم. يلا خليونا تعليق كي دايرين، لاباس عليكم؟ خليونا كومونتير باش نعرفوكم راكم معنا وراكم ناشطين ومستعدين لدرس جديد اليوم. خليونا واحد التعليق، قولوا لنا كي دايرين، كي دايرين مع الحجر الصحي. واش كتطبقوا شويه الدروس اللي كنديروهم ولا لا؟ شنو الجديد عندكم؟ يلا الإخوان خليونا تعليق باش نبداو الدرس ديال اليوم ونهضروا شويه مع بعضياتنا. كاع دابا راه قرّبات المغرب في المغرب. داك الشيء علاش الناس بداو يوجدوا الفطور، ولكن ماشي مشكل نقراو واحد شوية وداك الساعات عاد غادي تمشيو تفطروا. إخوان تحية ليكم، خليونا واحد التعليق، قولوا لنا كي دايرين، شنو الجديد، اش كتعاودوا، كي ماشيين مع الحجر الصحي، كي ماشيين مع رمضان، واش كاين شي جديد بغيتو تبارطاجيوه معنا، واش كاين شي سؤال إلى غير ذلك. يلاه الإخوان مرحبا بالتعاليق ديالكم. كيف ما شفتوا في العنوان يمكن اللايف ديال اليوم غادي يكون على ال present perfect continuous. آآ وهذا كيدل أنه حنا قرّبنا نساليو تقريبا الtenses. هضرنا على الpresent وهضرنا على الpast وهضرنا على الfuture وهضرنا على الpresent perfect continuous present perfect normal، واليوم غنهضروا على الpresent perfect continuous. غنهضروا مباشرة من بعد منها في اللايفز الجايين على الfuture going to والfuture present continuous، ومن بعد ممكن نبداو نهضروا على دروس عندهم علاقة بالlanguage، بحال مثلًا prepositions، بحال مثلًا and in، وحتى اللي كنطلب واحد الأخ البارح كنطلب الwish form. كنطلب شنو الفرق ما بين علاش كنقولوا I were. إن شاء الله حتى هذيك نهضروا عليها. خويا عبد الله السلام عليكم، كنتمنى إن شاء الله تكون بخير وعلى خير. تبارك الله عليك ديما حاضر معنا، مرحبا بك كنتمنى إن شاء الله تكون مزيان. How are you doing? I'm doing great الحمد لله. All is going good الحمد لله. Balancing between creative work which is YouTube, um, studies, بطبيعة الحال research and then my work، الخدمة ديالي اللي كندير هنا. اللي بغى يتعرف عليا أكثر وشنو كندير، شنو طبيعة القراية ديالي والخدمة ديالي، كنت درت واحد الفيديو من المكتب ديالي هنا. فين كنقرا وكنخدم هنا، فممكن تشوفوه باش الواحد يتعرف أكثر إلا بغى على طبيعة الخدمة ديالي وشنو كندير إلى غير ذلك، فراه كاين واحد الفيديو في القناة. زكريا كرطيط how are you? I'm doing great. How are you, brother? What's new? How are you doing with the quarantine? Any updates? كيفاش الإخوان بديتو تملّوا والّا مازال؟ أنا عارف بلي هاد الفترة هادي الواحد شوية كيقنط، خاصةً أنه نفس الشي كيدار وكيتعاود، اللي كيدار اليوم كيدار لغدا، ولكن ما فيها بأس أن الواحد يصبر واحد شوية على ود السلامة ديالو والسلامة لعائلتو. الواحد يصبر واحد شوية والوقت ها هو كيفوت، يمكن ما بقى قد ما فات، هادشي اللي كاين. الإخوان واحد السؤال، واش كطبقوا داك الشي اللي كنقراوه؟ كل نهار كنقراو درس وكنهضروا آآ كنهضروا على tenses وكنهضروا على different points of grammar. So the question is, do you do any practice? Because as we know, practice is really, really essential in case you want to develop your language skills, um, whether it's grammar, whether it's language skills in general, and other aspects of language. It's really, really important that you make use of some practice. Donc الإخوان الpractice راه مهم، سواء انطلاقا من التمارين اللي كنعطيكم باش ديروهم أولا حويجات اللي ممكن تخدموهم في كتوبة إلا عندكم إلى غير ذلك. فأساسي أنه تكونوا كتطبقوا هادشي اللي كنقراوه. عبد الله please share with us some websites for practice ولا to practice English. Okay. sure. كاين واحد الويب سايت اللي كنت هضرت عليه في الفيديو اللي درت على ويب سايتس and applications باش تستعملهم باش تطور المستوى اللغة الإنجليزية ديالك،
وكنت هضرت على واحد الويب سايت اللي شخصيًا أنا كنت كنطبّق فيه شحال هادي. So the idea in this website is that you gather with some people, not necessarily native speakers, يعني ما كيكونوش native speakers, and then you talk about different topics of your interest. It's really good. علاش؟ لأنه كتلاقى مع ناس اللي حتى هُم عندهم اهتمام أنهم يطوروا المستوى ديال اللغة الإنجليزية ديالهم، فكتلاقاو في واحد الroom اللي غالبًا كتكون إما chat ولا كتكون بالvocal، يعني كتهضروا مع بعضياتكم في topics وهكا كتطبّقوا اللغة الإنجليزية، كتشوفوا كتعرّف على كتكون حتى فرصة أنه كتعرّف على ناس من مختلف الجنسيات، ناس من أمريكا اللاتينية إلى غير ذلك. بعض شي مرات آمم، كيكونوا ناس اللي اللغة الإنجليزية ديالهم هي اللغة الأم، ولكن قليل لأنهم ما كيربحوا حتى شي حاجة. ما عرفتش واش كاينين مواقع اللي كيديروا القضية ديال التبادل، يعني أنهم مثلًا ممكن تقريهم العربية وهُما يقريوك الإنجليزية، ولكن English for English for conversation something like that. نشوف دابا الويب سايت English for Yep, there you go. I found it. Free for talk. أوكي، دونك الإخوان السمية ديال هذا الموقع هذا هو freefortalk.com. Yep, freefortalk.com. أوكي. دونك هذا الموقع هذا freefortalk.com. هذا الموقع هذا كيعطيك فرصة أنه تلقى بناس اللي الاهتمام ديالهم حتى هما اللغة الإنجليزية، وكتهضروا مع بعضياتكم في مجموعة ديال المواضيع، وكتكون فرصة أنه تطوّر المستوى ديال الspeaking ديالك. دونك أخويا عبد الله ها هو دخل لهذا الويب سايت هذا، وبطبيعة الحال إلا ما كانش كان مزيان واحد الوقت، يعني الوقت اللي كنت كنخدمو الصراحة شحال هادي ما دخلت له. آآ شحال هادي يمكن شي عامين دابا، أكثر من عامين ما دخلت له. ولكن شوف إلا ما كاينش، ممكن تكتب غير في جوجل مثلًا practice speaking online ولا practice speaking with others ولا شي حاجة بحال هاكا، وراه غادي يعطيوك بزاف ديال المواقع انطلاقًا من جوجل. ولكن هذا كان موقع زوين بزاف، وغير هو أهم حاجة ديما كيف ما قلت حتى في الفيديو، حاول ما تعطيش معلومات شخصية مثلًا، ما تعطيش معلومات شخصية، ماشي بالضرورة أنك تقول سميتك، كنيتك، فين كتسكن إلى غير ذلك. فيعني الفكرة العامة هو أنه غادي يكون واحد الpractice ديال speaking. دونك that's the main purpose. There's no reason to provide like personal information in such websites, because the purpose of those websites is just to practice English. يعني بلا ما تعطي so there's no reason to provide like personal information. سمية وصافي، وبطبيعة الحال ممكن تهضر على different topics. I don't know, sports, hobbies, food, culture, etc. وهذه كتكون فرصة أنه تطور المستوى ديال المهارة ديال الspeaking ديالك. السي الفلالي، السلام عليكم. How are you doing, brother? Alhamdulillah, I'm doing great. Thank you so much for asking. I hope you're doing good. I hope you're doing well. Um, in American English or daily American English, they say, I hope you're doing good. Even though grammatically I don't think it's correct. ولكن they say a lot, I hope you're doing good. So I hope you're doing well. وإن شاء الله تكونوا كتستغلوا الفترة ديال الحجر الصحي. إذا الإخوان غير واحد شوية وغادي ندوز مباشرة للدرس ديال اليوم، اللي هو الpresent perfect continuous. هو درس اللي فيه تقريبا جوج ديال الحوايج أساسيين غنهضروا عليهم في الuse، يعني علاش غنستعملوه، وغادي نهضروا على الform. وأهم حاجة كيف ما كنقول ديما غنحاول نعطيكم فرصة ولا ويب سايتس اللي فيهم التطبيق. إذا الإخوان إلا كنتم حاضرين معنا، خلوا لنا واحد التعليق وديروا لنا واحد اللايك عافاكم، باش يوصل الفيديو لناس واحد آخرين ويطلعوا يشوفوه ناس واحد آخرين. مقارنة مع شحال هادي لدابا كنلاحظ أن لي لايف ولا عليهم واحد المستوى المشاهدات اللي هو طالع، وهذه حاجة مزيانة. ففيديو اللي هو طويل غالبا ما كيتشافش بزاف، ولكن حاليا كنشوف أنه كيوصل حتى
100 200 300 وهذه حاجة مزيانة أن المشاهدات، وهذه حاجة مزيانة أن فيديو بداك الطول هذاك، يعني فيديو ديال نُص ساعة 45 دقيقة حتى لساعة كيتشاف، فهذه حاجة مزيانة. دونك الإخوان غادي ندوزو مباشرة للدرس. نعطيكم مرة أخرى ما تنساوش ديروا واحد لايك باش تطلعوا الفيديو ويشوفوه الناس واحد آخرين، واللي عليا أنا غادي ندير سيف لهذا اللايف هذا باش يشوفوه ناس واحد آخرين، وفاش يدخلوا للقناة يلقاوه. إذا الإخوان خليونا تعليق باش نبداو في الدرس. واش مستعدين نبداو الدرس ديال اليوم؟ يلاه خليونا واحد التعليق ونبداو الدرس ديال اليوم مباشرة، وما تنساوش تخليو لنا واحد لايك باش تدعموا الفيديو ويوصل لناس واحد آخرين. أوكي، إذا ندوز مباشرة للدرس ديال اليوم. إذا الدرس ديال اليوم كيف ما شفتوا في العنوان هو present perfect continuous، هو present perfect continuous. إذا أول حاجة غادي نحاول نبدا بها هي هذه الجملة هذه. دونك إلا لاحظتوا في هذه الجملة هذه كاينة you have been waiting here for 2 hours. You've been waiting here for 2 hours. يعني أنه أنا كنت ولا أنت كنتِ كتسنى هنا تقريبًا المدة ديال 2 ديال السوايع. غير هو إلا لاحظتوا في الform، فكاين you have been. أوكي، دونك هضرنا في الدرس اللي فات فاش هضرنا على الpresent perfect وقلنا أنه الpresent perfect هو فاش يكون عندنا الform ديال have ويكون عندنا الverb في الpast participle، وقلنا أنه كنستعملوه باش نبينوا أن واحد الحاجة بدات في الpast ومازال المفعول ديالها ولا مازال مستمرة حتى لدابا. غير هو الفرق ما بين الpresent perfect والpresent perfect continuous هو أنه الpresent perfect continuous غالبًا is used to show an action that started in the past and has continued to the present moment. ولكن غالبًا الpresent perfect علاش كنستعملو؟ إذا شي واحد غادي يقول لي أنه إذا راه ما كاينش فرق ما بين الpresent perfect والpresent perfect continuous، ولكن الفرق هو أنه في الpresent perfect continuous فكاين واحد الemphasis على الduration، كاين واحد التركيز على الduration أولا الamount of time اللي داك الaction خدا. يعني أنه فاش كنبغيو نبينو ولا كنبغيو نركزو ولا كنبغيو نبينو أكثر الفترة اللي خديناها في داك الaction ما بين الpast والpresent فكنستعملو الpresent perfect continuous. إذا إلا لاحظتوا في الجملة الأولى you have been waiting here for 2 hours. إذا إلا جينا نركزوا فغادي يكون التركيز على for 2 hours لأنه عندنا البيريد أولا الفترة، وبطبيعة الحال عندنا الأكشن اللي ركزنا عليها اللي هي you've been waiting. إذا جوج الحوايج اللي ركزنا عليهم you have been waiting و for 2 hours، يعني أنه بغينا نبينوا أنه واحد الأكشن كانت continuous وحتى هذاك الأكشن أنها خدات الفترة ديال 2 ديال السوايع. هذه الفكرة العامة على الpresent perfect continuous. دونك هذه هي الفكرة العامة على الpresent perfect continuous. دابا غادي نهضروا على الاستعمالات ديالو. أول حاجة كيف ما قلت إذا الاستعمال الأول عندنا duration from the past until now. عندنا واحد duration اللي هي من الpast حتى لناو. فاش كنبغيو نركزوا أنه عندنا واحد duration ولا واحد البيريود من الpast حتى لدابا فكنستعملوا الpresent perfect. نعطيو أمثلة. مثلا they've been talking for the last hour. They have been talking for the last hour. يعني أنه من خلال الساعة اللي فاتت أولا هاد الساعة اللي فاتت كاملة راهم كانوا كيهضروا. بطبيعة الحال الساعة راه بدات في الباست ومازال مستمرة حتى لدابا، مازال يعني من بعد الساعة راهم مازالين كيهضروا، ولكن حنا اللي بغينا نركزوا على أنه داك الفترة كاملة هما كيهضروا non stop. They've been talking non stop for an hour. دونك داكشي علاش قلنا they have been talking for the last hour، يعني هاد last hour كاملة كانوا كيهضروا. مثلا بغينا نركزوا أيضا على نفس الفكرة اللي هي ديال duration from the past until now. إذا الفكرة العامة هو أنه فاش كنبغيو نركزوا على duration
ما بين الباست حتى لدابا، وكنبغيو نركزوا على ديك الفتره الزمنيه، فكنستعملوا الفيوتشر البريزنت بيرفكت كونتينوس. مثلا she has been working at that company for 3 years. she has been working at that company for 3 years. يعني انه كانت كتخدم مع هاد الشركه هذه لفتره ديال 3 ديال السوايع. ممكن نقول she has worked for the company since 2012 مثلا، ولا since 2015 ياك. ولكن اذا بغيت نركز على ذاك الفتره ديال انه الفتره ديال 3 سنين، فاستعملت البريزنت بيرفكت كونتينوس باش نبين ان ذاك الاكشن راها كونتينوس، كانت مستمره ما بين الباست والبريزنت، وبطبيعه الحال بالتركيز على هذيك الاكشن وعلى ذاك البيريود. اذا هذه هي الفكره ديال الجمله الثانيه. she has been working at that company for 3 years. غنزيد لكم مثال واحد اخر، وعاد ديك الساعات نطلب منكم انكم تعطيوني امثله على الحاله الاولى. الحاله الاولى قلنا هي فاش كنركزوا على duration from the past until now. duration from the past until now. عندنا الجمله كتقول James has been teaching at the university since June. James has been teaching at the university since June. فإلا بغينا نبينوا الفكرة العامة ديال هذه الجملة هذه، أول حاجة كتبين لنا duration أنه since June، يعني أنه من جون حتى لدابا duration ديال داك البيريود ديال داك الوقت كاملة هو كيقري في الجامعة. إذا الفكرة عاوتاني كتعاود هي نفسها، أنه بغينا نركزوا ولا نوضعوا واحد الانفيسيس ولا واحد التركيز على ذاك البيريود اللي كنهضروا عليها، واللي بطبيعه الحال امتدات ما بين الباست حتى البريزنت. فداك الشيء علاش استعملنا البريزنت بيرفكت كونتينوس. اوكي، اذا دابا جا الدور ديالكم نتوما. اذا ممكن تعطيوني واحد الجمله اللي كتبينوا فيها duration from the past until now، وبطبيعه الحال هذه الجمله هذه كتبين الامتداد ديال الفتره من الباست حتى للبريزنت. نشوفوا الامثله. يلا الاخوان عطيونا الامثله ديالكم. عندنا عبد الله حمدان قال اوكي، عبد الله حمدان قال لك يحيى has been explaining the course for ولا in the last 10 minutes ولا for the last 10 minutes. اوكي، the course the last 10 minutes حتى هي صحيحه صراحه، ما نحتاجوش preposition. لكن الا بغيتي تزيد دير preposition صحيحه، ولكن الا بغيتي تقول حتى غير the last 10 minutes صحيحه. so Yahya has been explaining the course the last 10 minutes. In fact it's been 17 minutes. اوكي، جمله صحيحه. thank you so much عبد الله. it's correct. وبطبيعه الحال الجمله هذه اللي بغيتي تبين هو انه بدات الفكره، ولا يحيى بدا الفكره ديال الدرس، ولا بدا الشرح ديال الدرس تقريبا هذه 10 ديال الدقائق كيف ما قال هو. صحيحه، تبارك الله عليك. اذا استعملنا هنا البريزنت بيرفكت في هذه الكيس هذه باش نبينوا انه امتد الشرح ديالو 10 ديال الدقائق اللي فاتت. يمكن مازال مستمر، ولكن حنا اللي بغينا نركزوا على الفتره. اسيا الفيلالي قالت I've been studying. عافاك studying راها بإيغريك ماشي مشكل، غير نسيتيها ولا كلاها الكلافي. إيغريك كلاها الكلافي ماشي مشكل. since the morning. I've been studying since the morning. Exactly, that's correct. جملة صحيحة، تبارك الله عليك. نفس الفكرة، هو أنه بغيت نوضع واحد الانفيسيس. دونك الانفيسيس بحال نقولوا بالدارجة الضغط، ولا بغيت نركز على المعلومة ديال أنه كانت واحد البيريود اللي امتدات من الباست اللي هو الصباح حتى لدابا. دابا انا عندي فتره الزوال، نتوما عندكم فتره العشيه. دونك هذه هي الفكره. تبارك الله عليكم. دابا ندوزو للاستعمال الثاني. كنظن انطلاقا من الامثله ديالكم كنظن ان الاستعمال الاول راه واضح، اللي هو focus on the duration from the past until now. دابا نهضروا على الاستعمال الثاني اللي هو recently ولا lately. recently ولا lately. اذا عندنا الاستعمال الثاني فاش كيكون عندنا الاكسبريشن ديال recently و lately. recently و lately. فاش كيكون عندنا هاد الاكسبريشنز هادو، مثلا كنبغيو نبينوا ان شي حاجه وقعات غير مؤخرا، وغالبا ما كيكونش عندنا duration في الجمله ديالنا. مثلا كنبغيو نقولوا recently. Recently I've been feeling really tired.
يعني غير انطلاقًا من الexpression ديال recently فما هضرتش على الوقت بالضبط، ولكن غير انطلاقًا من الexpression ديال recently يعني أنه من مؤخرًا حتى لدابا I've been feeling really tired كنتمنى إن شاء الله أنكم ما تكونوش feeling really tired ولكن مثلًا شي واحد كيقول أنه غير مؤخرًا يمكن السيمانة اللي فاتت والّا الشهر اللي فات، يعني غير مؤخرًا وليت كنحس أنني وليت كنعيا بزاف. كاينه واحد الprocess واحد الcontinuous action هنا ديال I've been really tired ولكن اللي كيبين لنا أنه هذيك الperiod راها continuous ومازال مستمرة يعني من مؤخرًا حتى لدابا هي الexpression ديال recently نفس الفكرة مع مثلًا lately آمم مثلًا lately دونك شوف أنا شي جملة lately I haven't been talking to him much. Okay. So lately I haven't been talking to him much. يعني أنه مؤخرًا ما بقيناش كنهضروا بزاف، مؤخرًا يمكن السيمانة اللي فاتت، يمكن الشهر اللي فات بغير ذلك، ولكن الaction ديال أننا الcontinuous action ديال أننا كنهضروا بزاف ما بقيناش كنهضروا بزاف، وهذه مثال على الnegative form. إذًا الفكرة العامة ديال الexpressions ديال recently وlately إلا لاحظتوا هو كيتقرب من المثال الأول ديال واحد الcontinuous action اللي بدات واحد الفترة ومازال مستمرة ولكن كنحاولوا نركزوا على الperiod فنفس الفكرة ديال أنه recently من مؤخرًا حتى لدابا واحد الحاجة اللي كانت كتوقع وكتستمر ويمكن راها مازال مستمرة، فإلا شفتي مثلًا في التمارين اللي غادي نعطيكم أنكم تصاوبوا، إلا شفتي مثلًا في الجملة recently والّا lately واحد الaction اللي هي مستمرة بطبيعة الحال طالبين منك أنك دير واحد من tenses فغالبًا غادي يكون مطلوب منك أنك دير الpresent perfect. إذًا هذه هي الفكرة العامة. يلاه الإخوة نعطيونا أمثلة. عبد الله راه ديجا عطانا مثال قال لك recently Lina has been starting her job. Lina has been starting her job. ممكن إلى ممكن نعتبر الجملة دي صحيحة إلا مثلًا نفهموا منها أن starting the job يعني واحد الprocess يعني مثلًا غتتعرف على الcolleagues مثلًا غدوز شي امتحانات مثلًا غدير شي حاجة فمؤخرًا لينا بدات كتبدا الخدمة ديالها وحتى هذه جملة صحيحة. إلا بغينا نعطيو مثلًا جملة يعني بحالها كتشبه لها ممكن نقولوا مثلًا lately Lina has been looking for jobs. Lately Lina has been looking for jobs والّا for a job. Lina um, has lately been looking for a job يعني أنه مؤخرًا يمكن من بعد ما خدات الشهادة ديالها الشهادة ديالها خداتها يمكن هذه شهر والّا شهرين تخرّجات ومن داك الفترة يعني مؤخرًا عاد مؤخرًا راها بدات كتوجد ال ال كتقلّب على الخدامين اللي ممكن ديرهم. يلاه الإخوان إذا ممكن تعطيونا أمثلة واحد آخرين. يلاه آسيا أعطينا مثال واحد آخر مادام أنك متبّعة معنا تبارك الله عليك. وبالنسبة للإخوان اللي متبعين معنا ما تنساوش ديروا واحد اللايك كيف ما كنقول باش هاد الفيديو يوصل لأكبر قدر ممكن إن شاء الله وبزاف ديال الناس يستافدوا علاش لا. دونك هادشي اللي كاين. غالبًا هادو هُما جوج ديال أهم الاستعمالات غير تبني واحد المثال من عند الناس اللي كيشوفوا وإن شاء الله نديروا واحد الخلاصة وندوزو للنقطة اللي موراها. يلاه في انتظار الأمثلة ديالكم. اللي مازال ما عطاش مثال يلاه ديروا لنا الأمثلة ديالكم. ندوزو مباشرة للنقطة اللي راكم عارفينها اللي هي الحالة ديال الform. كيفاش كنديرو الform ديال الpresent perfect continuous أولا شنو هي الform ديالو من بعد ما هضرنا على الأمثلة. Nadia, thank you Mr. Yahya. You're most welcome Nadia. Okay, provide an example. You can thank me by an example باش نعرف أنك فهمتي. Okay. So هادو هما قلنا الاستعمالات ديال الpresent perfect continuous. دونك الاستعمالات الأساسية في انتظار أن الإخوان يعطيونا أمثلة
اذا الاستعمالات الاساسيه قلنا هما فاش كنحاولوا نركزوا على الوقت اللي استمرت فيه واحد الاكشن من الباست حتى البريزنت. مثلا I've been waiting for you مثلا for 2 hours ولا for an hour. That would be a lot انك تسنى شي واحد ساعتين، ولكن راه كيديروا هذاك الشيء مره صحاب، حتى انا كنديرها ما فيها باس. So I've been waiting for you for 2 hours. اولا قلنا هذه الحاله الاولى اللي كنبغيو نديروا واحد التركيز على الوقت، وكنبغيو نبينوا ان واحد الاكشن استمرت لواحد الفتره معينه، وكنبغيو نبينوا ديك الفتره ديالنا ما بين الباست والبريزنت. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه قلنا هو انه فاش كيكون عندنا lately ولا recently نفس الشيء، فكنقولوا انه مؤخرا بدات واحد الاكشن وراها مازال مستمره. فيعني باش نبينوا داك الفكره ديال ان شي حاجه بدات مؤخرا كنستعملوا الاكسبريشن ديال lately ولا recently. هذا الشيء اللي كاين بالنسبه للاستعمالات. غير بغيت نثير الانتباه ديالكم لواحد القضيه، هو انه كاين واحد الفيربس اللي ما كيمشيوش في الكونتينوس فورم. مثلا بحال مثلا في هذه الجمله هذه، فهي كتعتبر ماشي صحيحه، لانه ما يمكنش نقولوا ان Sam has been having his car for 2 years. Sam has been having his car for 2 years، لانه ما يمكنش نقولوا has been having. grammatically it's not correct، ولكن غير في هذه الحاله هذه اللي هي ديال present، في الحاله ديال present perfect continuous، ولكن ممكن نقولوا ان بطبيعه الحال Sam has had his car for 2 years. Sam has had his car for 2 years. فالcontinuous form ما صلحتش في هذه الحالة، داك الشيء علاش اعتبرناها incorrect. اوكي، دونك هذه اعتبرناها incorrect. اوكي، هذه بالنسبة غير لبعض الاكسبشنز، فخاصكم تعرفوا الverbs اللي ما كيمشيوش في الcontinuous form. بحال مثلا I've been liking، I've been loving، فغالبا كيكونوا في verbs ديال feelings ولا ديال emotions. كاين واحد الليست ديال الverbs اللي ما كيمشيوش في الكونتينوس فورم، مزيان انه تحفظوهم باش اللانجويج ديالكم تكون صحيحه، فتعرفوا انهم ما كيتستعملوش مع الكونتينوس فورم. هذا الشيء اللي كاين. دونك هضرنا دابا على الاستعمالات، دابا غادي ندوزو مباشره للفورم. اذا لاحظتوا في هذه الجمله هذه عندنا they've been talking for the last hour. They have been talking for the last hour. اوكي، فمادام قلنا انه ان هذه الجمله هذه عندنا في الفورم ديالها، اول حاجه بطبيعه الحال عندنا السابجيكت، وعندنا have ولا has. بطبيعه الحال كنعرفوا انه بطبيعه الحال كنعرفوا انه اذا كان السابجيكت ديالنا هي شي ولا ات، فغالبا كنصرفوه مع has. اما بالنسبه للسابجيكتس الاخرين فكنستعملوا have. مثلا كنقولوا he has، she has، it has، بينما you have، we have، they have etc. So subjects plus have or has. بطبيعه الحال عندنا الفيرب to be ديالنا في الباست participle، اذا غيكون عندنا been. بطبيعه الحال عندنا الفيرب في الاي ان جي فورم ديالو، وبطبيعه الحال عندنا الكومبلمنت. اوكي، وعندنا بطبيعه الحال الكومبلمنت ديالنا. So I have ولا he has been talking، he has been walking، he has been speaking for the last hour. He has been they have been driving، they have been driving for the last 30 minutes. For 15 minutes. فغالبا بعد شي مرات حتى الاكسبريشن ديال لاست كتبين لنا انه كانت واحد الاكشن كونتينوس، داكشي علاش استعملنا معها present perfect continuous. اذا هذه بالنسبه للافيرماتيف فورم. دابا شي واحد اللي لا بغيتو يصرف لنا هذه الجمله هذه في النيجاتيف فورم. اذا الا بغينا نستعملوا الجمله ديال they have been talking for the last hour، الا بغينا نصرفوها في النيجاتيف فورم شنو غادي نقولوا؟ الا بغينا نصرفوها في النيجاتيف فورم شنو غادي نقولوا؟ كنظن راها سهله وبسيطه. كنزيدوا الجمله غير واحد الحاجه وكتولي لنا نيجاتيف فورم. شنو هي الحاجه اللي غادي نزيدوها؟ يلا شي واحد يكتبها لنا في جمله، كتب لنا الجمله كامله، اولا الى عجز يكتب لنا غير شنو خاصنا نزيدو باش تولي لنا الجمله في النيجاتيف فورم. They have for the last hour.
الجملة ديالنا إلا بغينا نردوها في النيجاتيف فورم فشنو غادي تولي؟ يلاه الإخوان يلاه اللي حاضر معانا يكتبها لنا في النيجاتيف فورم. They have been for the last hour. اوكي سو الجمله ديالنا باش بلا ما نطول بزاف في انتظار ان شي واحد يكتبها لنا ماشي مشكل. الجمله ديالنا في النيجاتيف فورم غنزيدوا لها غير not. سو الجمله ديالنا غادي تولي فوالا. الجمله ديالنا في النيجاتيف فورم غادي تولي they haven't been talking for the last hour. They haven't been talking. يمكن وقع شي مشكل فما بقاوش كيهضروا الساعه اللي فاتت. المهم المعنى ديالها الجراماتيكالي كوريكت ولكن المعنى حتى هو راه صحيح نوعا ما. They have not been talking for the last hour. اذا الا بغينا نديروا الفورم ولا نهضروا على الفورم في النيجاتيف فورم فغادي يكون عندنا subjects بلس have ولا has بلس not بلس been بلس الفيرب في ال ing بطبيعة الحال بلس الكومبلمنت. So they have not ولا she has not been talking فكنزيدو غير not باش نبينو النيجاتيف فورم. بينما إلا بغينا نديرو الكويشن فورم فغادي نقولو have they been talking for the last hour. إذا الجملة ديالنا إلا بغينا نبينوها في الكويشن فورم فغادي نقلبوا بطبيعة الحال ديما كنبداو بالاوكسيلري ديالنا هو الأول وعاد كيكون عندنا السابجيكت ديالنا فكنقولوا have they been talking for the last hour. هذه بالنسبة للكويشن فورم. إذا الإخوان هضرنا على الفورمز ثلاثة. هضرنا على الافيرماتيف فورم النيجاتيف فورم وبطبيعة الحال الكويشن فورم. وبطبيعة الحال هضرنا على الاستعمالات ديال هاد التنس هذا. صراحة هو تنس كيجي في سبيكين زوين. علاش؟ لأنه كتوضح واحد الفكرة وكتعطي واحد المعلومة اللي هي very specific ديال أنه واحد الحاجة ركزتي فيها في الجملة ديالك على الوقت ما بين الباست والبريزنت وواحد الانفيسيس ولا واحد التركيز على الوقت اللي دارت فيه هاد الاكشن هادي. اذا الاخوان واش الاصدقاء واش كاين شي سؤال واش كاين شي تعليق واش كاين شي اقتراح واش واضح الدرس ديال اليوم واش استفدتوا شي حاجه كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا. الا كاين اي سؤال ولا تعليق خليوه لنا ان شاء الله نجاوب عليه. وإلا كان اي ريكويست على شي درس فممكن نديروه ان شاء الله في الحلقات الجايه. قبل ما ننسى هذا هو اللينك اللي نبغيكم انه ديروا فيه واحد المراجعه وتخدموا فيه التمارين. في التالي ديال اللينك غادي تلقى في الصفحه في التالي ديالها غادي تلقى تيك دي كويز. يعني انه من بعد ما دير واحد المراجعه على الدرس ديال اليوم فغادي تلقى اللينك ديال تيك دي كويز. ما فيها باس انه تاخذ الكويز ودير واحد الاسسمنت السكيلز ديالك with respect to the present perfect continuous. بطبيعة الحال will be a good way for you to understand if you've mastered this tense ولا مازال خاصك تزيد تقرا واحد شويه. فبالنسبه للناس اللي ديال البكالوريوس الى غير ذلك فالسؤال كيكون هو مثلا كيعطيوك جمل وخاصك تصرف التنس فكيكونوا بعض السيجنالز اللي هضرت عليهم اللي هما مثلا recently lately او كيكون الانفيسيس على الوقت. مثلا they have been talking for بلا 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 يعني ان الاكشن مازال مستمره وتركيز واحد التركيز على الوقت. الاكشن ماشي سالات فالاكشن مازال مستمره كيكون واحد التركيز على الوقت. داكشي علاش كنستعملوا لا present perfect continuous. هادشي اللي كاين الاخوان والاصدقاء بالنسبه للدرس ديال اليوم. الا كاين اي سؤال خليوه لنا لتحت. ما كاينش ان شاء الله غادي نقول لكم بالتوفيق. ما تنساوش انه ديروا البراكتيس بالنسبه للدرس ديال اليوم. وان شاء الله غادي نشوفكم في اللايف الجاي. ان شاء الله غادي ندير سيف اللايف ديال اليوم. علاش؟ باش ان شاء الله يوصل للناس واحد اخرين. اوكي كاين واحد السؤال قبل ما نمشي. please what do you mean by هانتا mean by اسيا by C V I N G. اوكي سو اول حاجه عندنا سي هي الكومبلمنت. سي هي الكومبلمنت. عندنا الاس هي السابجيكت مثلا هي شي. اذا رجعتي للجمله وطبقتي كل حاجه غادي تلقى انه كل حاجه كتعني اللي فوق منها. مثلا
عندنا they have been talking. إذا الإس هي they، هي subject، وعندنا have هي have جات موراها، ولا has بطبيعة الحال إلا كاين واش he she ولا it، وعندنا بطبيعة الحال been راه حتى هي كاينة، وعندنا الverb هي الverb ديالنا talk، ولكن كنزيدوا له ing، فما كنقولوش غير talk، كنقولوا talking. وبطبيعة الحال عندنا الكومبليمنت ديالنا هو in the last 2 hours. الكومبليمنت هو اللي كيكمل الأوبجيكت، هو اللي كيكمل لنا الجملة، هو اللي كيعطينا المعلومة ديال الجملة. مثلا for the last hour they've been driving for 15 minutes, they've been talking in the phone. ف فمثلا هذيك المعلومة اللي كتكمل لنا الجملة هو الكومبليمنت ديالنا. إذا S stands for subject، وعندنا have ولا has اللي هو الأوكسيلري ديالنا، وعندنا الفيرب اللي هو غنصرفوه. فاش غنصرفوه في الاي ان جي، داكشي علاش كنزيدو له الاي ان جي. فسبيك كتولي سبيكين، توك كتولي توكين، داكشي علاش في بلاس اي ان جي. وعندنا بطبيعه الحال الكومبليمنت ديالنا اللي هو غادي يكمل لنا الجمله ولا غيكمل لنا المعلومه ديالنا. فمثلا في هذه الحاله هذه هو talking for the last hour. هذا الشيء اللي كاين. هذا الشيء شنو كنعني؟ كنعرف انه سي في اي ان جي سي اتسيترا شي مره ما كتفهمش، ولكن هادو هما نقولوا حنا الابريفيشنز اللي كنستعملوهم باش نشرحوا بحال نقولوا حنا الفورم ديال كل جمله. كنتمنى يكون الشرح واضح. الا ما كانش عافاك خلي سؤال ونعاود نشرح، ولكن هادشي بصفه عامه. الا طبقتي غير هذوك الابريفيشنز على الجمله فغيبان لك غير باش كنبينوا الترتيب ديال كل حاجه. يعني كنبداو بالسابجيكت اللي هو هي شي ات وي يو ذي اتسيترا، وعندنا بطبيعه الحال الفيرب ديالنا، وبطبيعه الحال عندنا الاي ان جي، وبطبيعه الحال عندنا بطبيعه الحال بين، وعندنا الفيرب كنصرفوه في الاي ان جي فورم. بطبيعه الحال الاي ان جي ديما كنبينوا بها الكونتينوس، وبطبيعه الحال عندنا الكومبليمنت ديالنا. هذا الشيء اللي كاين. اذا كاين اي سؤال واحد اخر مرحبا بكم، خليوه لنا. هادشي اللي كاين الاصدقاء في الدرس ديال اليوم. اذا خليت لكم لينك اللي غادي ديروا فيه التطبيق. ما تنساوش انه ديروا التطبيق سواء دابا قبل الفطور ولا بعد الفطور. و فوالا، اهم حاجه هو التطبيق. وان شاء الله غادي نشوفكم في الدرس الجاي وفي اللايف الجاي. غندير سيف بطبيعه الحال، وان شاء الله غادي نجمع الدروس هادو كاملين في واحد البلاي ليست باش يبقاو الناس يدخلوا ويلقاوهم ويستافدوا منهم. فوالا دونك شكرا لكم بزاف على المتابعه، وان شاء الله تبقاو بخير وعلى خير. شكرا بزاف على التشجيعات ديالكم، التعليقات ديالكم، وعلى الناس اللي جاو يحضروا معنا، وعلى الناس اللي غادي يشوفوا الفيديو من بعد حتى هما شكرا على المتابعه. ان شاء الله الا كاين اي سؤال او لا ريكويست على شي درس مرحبا، وان شاء الله نديروه في اللايفز ولا الحلقات اللي جايين. وما تنساوش تدعموا القناه وتبارطاجيوها باش توصل للناس واحد اخرين. شكرا لكم، ورمضان مبارك سعيد وبصحه فطوركم. نشوفكم في الحلقه الجايه او اللايف الجاي. سلام.